الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار. وبعدها كسيرة الرسول، منظومة موجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل. لكنما المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره. ووافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبيه حانا. وبعد عامين غدا فطيمة، جاءت به مرضعه سليما. حليمة لأمه، وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه. وبعد 6 مع شهر جاء، وفاة أمه على الأبواء. وجده للأب عبد المطلب، بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام رحل به. وذاك بعد عام 12، وكان من أمر بحير ما اشتهر. وسار نحو الشام أشرف الورى، في عام 25 اذكرا. لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا. فكان فيه عقده عليها، وبعده إفضاؤه إليها. وولده منها خلا إبراهيم، فالأول القاسم حزى التكريم. وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة. والطيب الطاهر عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي. والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام. وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر. وحكموه ورضوا بما حكم، في وضع ذاك الحجر الأسود ثم. وبعد 40 عاما أرسلا، في يوم الاثنين يقينا فانقلا. في رمضان أو ربيع الأول، وسورة تقرأ أول المنزل. ثم الوضوء والصلاة علمه جبريل، وهي 2 ركعتان محكمة. ثم مضت 20 يوما كاملة، فرمت الجن نجوم هائلة. ثم دعا في رابع الأعوام، بالأمر جهرة إلى الإسلام. و4 من النساء و12 من الرجال، الصحب كل قد هجر إلى بلاد الحبش في 5 عام. وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام. 3 هم و80 رجل، ومعهم جماعة حتى كمل. وهن 10 و8، ثم قد أسلم في 6 حمزة الأسد. وبعد 9 من سني رسالته، مات أبو طالب ذو كفالة.